الله يا الملك سلمان، الله يحفظه ويطول عمره ان شاء الله. نقول له احنا ان شاء الله معاك على السمع والطاعه ان شاء الله باذن الله تعالى. اهنئ الشعب السعودي بذكرى البيعه، وباذن الله تكون سنه خير باذن الله على الشعب السعودي، على الوطن، تكون نقله ان شاء الله نوعيه في جميع النواحي الاقتصاديه والاجتماعيه بمناسبه رؤيه 2030، والله يوفقنا وياكم ان شاء الله. بارك الملك سلمان مناسبه البيعه، واتمنى ان شاء الله كل عام ونحن بخير والمملكه العربيه السعوديه بصحه وسلامه وبامن وامان. الله يطول بعمره ان شاء الله ويزيد البلد من ازدهار الى ازدهار، ويدوم الامن والامان، وباذن الله تعالى ان البلد هذا امن وامن بوجود الملك سلمان، والله يطول بعمره. احب اهني الشعب السعودي وخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وولي عهده، وان شاء الله الله يحفظ بلادنا وبلاد ان شاء الله والدول الخليجيه وبلاد المسلمين ان شاء الله. نهني الملك سلمان ونبايع على السمع والطاعه، نسال الله ان يحفظه ان شاء الله ويطول عمره، ونبايع الملك سلمان ولي العهد وولي العهد محمد بن سلمان محمد بن نايف، الله يحفظه ويجعل البلاد امن وامين ان شاء الله، والسميع العليم. اهني الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله وولي عهده وولي ولي عهده على هذه الذكرى الجميله، الله يجعلها بلاد امن واستقرار ومن افضل افضل. من باب الملك سلمان، ان الله اذا اراد لامه خيرا سخر لها ملك عظيم، والملك سلمان ملك عظيم، ونحن نبايعه ونجدد له الولاء والبيعه، ونسال الله له التوفيق، فقد رفع شان الامه وشان الاسلام، ونسال الله له التوفيق ولولي عهده ولولي ولي العهد، ونسأل الله لهم التوفيق دائما وأبدا، ونحن في خير وفي أمن وفي سلام وفي قوة وفي ازدهار واقتصاد عظيم ينمو بوجود الملك سلمان وولي عهده وولي العهد، وأسأل الله لهم التوفيق، وأسأل الله أن يديم علينا الأمن والإيمان، وأن يحفظ حراس الأمن ورجال الأمن والمرابطين على الحدود في هذه الأيام، نسأل الله لهم التوفيق وأن يحفظهم وأن يتقبل الشهداء. نجدد الولاء لخادم الحرمين الشريفين والبيعة، نقول الله يحفظ حكومتنا الرشيدة وعلى رأسها الملك سلمان ولي العهد ولي ولي العهد، والله يحفظ الملك المملكة العربية والسعودية إن شاء الله، ودولتنا مستقرة وفيها الخير والعطاء، ونشكر الله عز وجل.